أنس ينقذ ضحى، هذا ما فعله. في خطوة لافتة منه، اشترى أنس جهاز يساعد في الترجمة الصوتية الفورية. هذا الجهاز لا يحتاج الإنترنت وسعره غالي، وقد اشترى 2، جهاز لضحى وآخر له. طبعا حبايبي شريت هذا الجهاز، هذا مش ايفون ولا تليفون، يعني هذا الجهاز مو تليفون. okay هذا الجهاز، ركزوا معي كلكم ركزوا معي. شريت منه كمان واحد لضحى. الحيط ورقة مكتوب على الحيط كلام اجنبي، لا مش موجود شيء. لا بس انا بعطيك انت بدي اقول لهم كيف. تعال هون شوف، ركزوا معي، هذا ركزوا معي، بدي اشرح لكم عن الجهاز. هذا الجهاز بدون انترنت، بحكي فيه وبترجم لأي لغة بالعالم، بترجم اسباني، بترجم انجليزي، بترجم هندي، تركي، اي لهجة بالعالم بترجمها، كل لهجات العالم بترجمها. وفي كمان مثلا صورة، يعني مثلا انا شوفوا كيف، مثلا هون في كلمة بالانجليزي، شريت مثله واحد الي وواحد للضحى، بس هو الجهاز يعني جديد وغالي مش رخيص. شوفوا مثلا هون في بكيت fine، okay هون مكتوب بالانجليزي، بكبس هيك صورة، هيك بحط وباخد صورة. انا هيك صورت، هسا انا بس صورت، شو جاب لي؟ جاب لي الكلمة بالعربي، ينظف، انه هذا الاشي يعني جهاز بترجم كل شيء. والحلو فيه انه الشاحن تبعه بضل كل الوقت مشحون، وجهاز صغير يعني بنحط هون، بنحط هون، بنحط هون. انا ليش خجلان؟ ليش خجلان يعني؟ شوية كيف؟ لا خلاص. ثواني. okay. أنا أريد الزواج من بنت حلوة مثلا هيك. Quiero casarme con una chica hermosa, por ejemplo. شفتوا؟ Quiero casarme con una chica hermosa, por ejemplo. بس بكبس على الكلام. Quiero casarme con una chica hermosa, por ejemplo. كثير حلو الجهاز، ف شرينا منه 2. طبعا هذا الجهاز جديد نزل يعني مش من زمان.